السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد، نتمنى تكونوا بألف خير. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي خلى المغاربة كاملين هاد الايام طالع عليهم الدم، الحملة الامنية اللي دارت الدولة ضد المواطن اللي معاودين ولا اللي مبريباري، وزيد على رئيس الحكومة اللي تحرك باش يوقفها حيت كيخمم في المغاربة. هاد المرة استعملوا جهاز سميتو speedomètre باش يعبروا السرعة ديال الموتور في ال barrage. حسب القانون 52.05 يقولوا بانه كاين غرامات من 100,000 ريال حتى 3 المليون، واللي عاود حصل مرة اخرى يقدر توصل من 3 شهور حتى العام كامل ديال الحبس. في 2023 وصل عدد المواطر في المغرب 312148 موتور. من بعد الروينه اللي ناضت والاحتجاجات والسخط ديال عباد الله، الوزارة ديال النقل قررت تاجل هذه الاجراءات باش تعطي فرصة للناس باش يتلائموا مع القانون ويطبقوه بطريقة تدريجيه. وهنا غادي يخرج السوبر لوكس، العود الابيض يا بابا رئيس الحكومة. واش بصح هادشي دار غير باش يخلصوا التيرانات على حساب الشعب كما كيتقال؟ آرك، حيث يلتقي عبق الثقافة المغربية بجوهر التسامح. هنا نروي الحكايات، نكشف الجمال، ونبني جسور التفاهم بين الماضي والحاضر، بين المغرب والعالم. إذا كنت تؤمن بقوة الثقافة، بقيمة الحوار، وبجمال الاختلاف، فأنت في المكان الصحيح. لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس، لأن رحلتنا بدأت الآن.